السلام عليكم أصدقائي الأعزاء. في هذا الفيديو سنحاول إن شاء الله أن نقوم بحل معادلات من الدرجة الثانية، وذلك باستعمال تقنية المميز دلتا. إذا معطي التمرين كالآتي: تمرين حل المعادلات التالية: إكس كاري منتدى إكس بلس واحد تساوي صفر، جوج إكس ناقص 4 إكس بلس 3 تساوي صفر، جوج إكس كاري زائد إكس ناقص واحد تساوي صفر. إذا الجواب كالآتي: عندنا المعادلة إكس كاري ناقص 3 إكس زائد واحد تساوي صفر. بنجيو نحسبو دلتا. شنو هي دلتا؟ هي ناقص بي هاد بي هادي هي هادي، ناقص بي أو كاري ناقص 4 فوا فوا سي. شنو هي واحد. شنو هي سي؟ هي واحد. دونك تنحسبو هادي. إلا لقيناها أكبر من الصفر راه عندها جوج الحلول. إكس شنو هي ناقص بي زائد جذر دلتا ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج مضروبة في جوج مضروبة في شنو هي واحد. جوج في هي جوج. هنا هي 3 زائد جذر 5 على جوج. الحل الثاني فاش تنديرو هنا بليس تنديرو عاوتاني هنا موان. الحل الثاني هاد البليس هادي تنوضوها بالموان. هي 3 ناقص جذر 5 على جوج. إذا هاد المعادلة عندها جوج الحلول: 3 زائد جذر 5 على جوج، 3 موان جذر 5 على جوج. باش نعرفو بأن هاد الحلول راهم فعلا حل ديال هاد المعادلة، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعوضو هنا ونحسبو. إلا عطاتنا صفر راهم حل، إلا عطاتنا تدخل في الصفر راه ماشي حل. ثانيا تنجيو نحلو المعادلة الثانية: جوج إكس كاري ناقص 4 إكس زائد 6 تتساوي صفر. إذا تنديرو دلتا. شنو هي دلتا؟ هي ناقص 4 أو كاري ناقص 4 مضروبة في سي. شنو هي جوج فوا جوج و سي هي في 6 تتساوي لنا هادي 16. 4 في جوج هي 8 في 6 48 ناقص 48. دوك 16 ناقص 48 شحال؟ موان 32. إذا هنا أصغر من الصفر. وبالتالي المعادلة ليس لها حل في ما عندها حتى حل في المجموعة هادي ما عندها حتى شي. إلا جينا حسبنا دلتا لقيناها صغر من الصفر راه ما عندها حتى حل. وإلا كانت كبر من الصفر راه عندها جوج الحلول: هو ناقص بي زائد جذر 5 على جوج. دابا غادي نجيو نحل المعادلة الثالثة: جوج إكس كاري بلس إكس ناقص واحد تساوي صفر. تنجيو نديرو نفس الشيء، دائما تنديرو دلتا. شنو هي دلتا؟ باش نحفظوها تنجيو نديرو هذا اللي هنا أو كاري، هذا اللي هنا واحد أو كاري ناقص 4. ديما تنديرو ناقص 4. تنديرو بعدا ناقص 4 هي الأولى، حتى نضربو في هذا وفي هذا، تنضربو في هذا وفي هذا. فوا جوج فوا ناقص واحد تتساوي لنا واحد وكاري هي واحد، ناقص 4 في جوج هي 8 و 8 هي زائد 8 اللي تتعطينا هي 9. إذا
عندنا تسعة هنا عطاتنا تسعة، دونك هنا بنجيو عندها جوج د الحلول كبر من الصفر. دونك هنا عندها شحال عندها محل جوج د الحلول، عندها إكس شناهو إكس هي ناقص بي ناقص واحد زائد جذر تسعود على اثنان فوا اثنان اللي تتساوي لنا هي تلاتة ناقص هي اثنان على أربعة واحد على اثنان. وهنا إكس دو تتساوي لنا ناقص واحد ناقص جذر تسعة على أربعة تتساوي لنا ناقص أربعة على أربعة اللي تتساوي لنا ناقص واحد. إذا أصدقائي الأعزاء هنا غادي نديرو كتذكير ومن بعد غادي نديرو التعميل. كتذكير بنديرو واحد كتذكير عندنا واحد المعادلة بصفة عامة إكس كاري ناقص زائد بي إكس بليس سي تتساوي لنا صفر. إلا بغينا نحلو هاد المعادلة هادي تنديرو مميز. شناهو المميز ديالها؟ هو بي أو كاري ناقص ربعة فوا أ فوا سي فوا أ فوا سي. هنا في ثانيا إذا كان دلتا كبر من الصفر عندها جوج د الحلول إكس تتساوي هي ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج فوا أ. إذا كانت و إكس دو إيكال ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج أ. إذا كان دلتا تساوي صفر فإن إكس